بالنسبة للشخير أثناء النوم هي أكيد ظاهرة غير يعني صحية ولا طبيعية، تعود لعدة أسباب، يعني منها يعني القلق أو عدم الارتياح أو التوتر بالضبط، أو مشاكل يعني في الجهاز التنفسي، أو النوم يعني النوم مالته تكون مو صحيحة مثلًا، النوم يعني مو نايم على ضهره مثلًا، فهم راح يصير شخير. ومرات تصير أثناء النوم يفز الشخص أثناء النوم، ليش؟ حتى يقدر يتنفس بصورة صحيحة، يعني هاي رسالة من الله سبحانه وتعالى. فالأفضل أنه يراجع الطبيب بأقرب يعني فرصة ممكنة حتى يعالج هذا السبب، لأن أكيد أكو له علاج، وهواي أكو أطباء بهذا الاختصاص. أكيد هو يعني الشخير لمن يصير يزيد عن حده يعتبر مشكلة صحية، ويسبب له خلينا نقول هو ناتج حسب رأي الأطباء، ينتج عن مثلا التدخين، السمنة المفرطة، أو مرات يجي من التعب، بس يكون يعني خلينا نقول مو دائما، مثلا واحد يتعب ويسبب الشخير خلينا نقول أو ضيق التنفس، خلينا نقول من الناحية الاجتماعية أنه خلينا نقول اللي محيطين به لما ينامون، ومن الناحيه خلينا نقول اللي ياثر على النومه مالته من ناحيه الكوابيس ولا، وخلينا نقول ثاني يوم هم ياثر عليه من ناحيه يقعد خلينا نقول ما مرتاح، وخلينا نقول مرهق يقعد، فراح يتاثر عليه من ناحيه. يزور الدكتور. يعني المفروض يزور الدكتور لما يشوفها خلينا نقول مشكله دائميه، وبالبدايه دائما يقولون انه اذا خلينا نقول المشكله بالبدايه تنحل بسرعه، فيراجع الدكتور بالبدايه افضل. هي هواي مشاكل يعني. اول مشكله يعني الواحد اذا كان تعبان يقدر يطلع وشخير من عنده وفشي. والسبب الثاني الجيوب هم لها سبب. اي يعني هو الواحد من تطلع عنده هيك حاله او القريب اللي يمه يقول له مثلا يابا انت عندك شخير او فشي، ذن الالفاظ يقدر يراجع دكتور عليهم.